سلام البنات ومرحبا بكم في فيديو جديد عندي على القناه. هذا الفيديو لاول مره غادي نديرو على القناه ديالي بوغ لا سامبل غازون انني جي بري لو طون ديالي باش نجمع بزاف ديال لي برودوي ونساليهم سورتو باش نعرف لافي سانسير ديالي. دونك هاد لا فيديو هذه صراحه من انواع ديال لي فيديو اللي كيعجبني نتفرج فيهم باش ما نتقلبش، سورتو الا بغيت نشري شي برودوي. كاينين شي وحدين اللي كود كور ديالي اللي غادي نعاود نشريهم، وكاينين شي وحدين كي سون دي بيغ فلوب اللي ما غاديش نعاود نحط عليهم يدي. اي جيسبر نتوما تستافدوا من هاد لا فيديو هذه. جو في اسيي انني ما نطولش ونعطيكم فريمون لو نيسيسير اللي غادي تمشيو مستافدين سورتو من هاد لا فيديو هذه. دونك هنا عندي واحد لو بلاطو اللي فيه بزاف ديال لي برودوي، ها هو فوالا، وغادي نهز او هازار. الوغ اول حاجه غادي نهضروا عليها هو هذا لو شامبو دوغن اويل. هذا لو شامبو واعر بزاف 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 بزاف، صافي يمكن شي ان اون اي دمي و بلوس وانا كنستعملو. دابا راني بدلتو ولكن غادي نهضروا عليه من بعد. الوغ هذا زوين بزاف، جو فو لو ريكوموند فيفمون. اللي كيعجبني فيه هو انه كيخلي الشعر ملس، ما كيخليهش مشوك فاش كتسالي من الدوش. عرفتوا ديك التكنزيزه اللي كتكون من بعد الدوش ما كتعجبنيش. الوغ هذا سوا درتو مع لو ديميلور سوا ما درتوش، سي لا ميم شوز. جو لو راشيت او با وي. ثاني حاجه غنهضروا عليها هو هذا لو ديو ديال لا مارك ايف روشي اللي سميتو ايفيدونس. الا كنتو ديجا جربتو لو بارفان ايفيدونس، راه سي ان بارفان كي تري كونو ديال لا مارك ايف روشي، سي لا ميم شوز، لو ميم بارفان. اللي كيعجبني في هذا لو بارفان سي كو فاش كديروه في البيطان ديالكم بريميرمون ما كيطلقش هذيك البيوديه اللي لا بلوبار ديال لي ديو كيطلقوهم، والريحه ديالو كما قلت لكم سي كوم ان بارفان، ما فيش ديك الريحه ديال الصابون. عرفتوا لا بلوبار ديال لي ديو تكون فيها ديك الريحه ديال الصابون اللي ما كتعجبنيش. دونك هذا زوين بزاف، كيدير 60 درهم. سمعت بان ايف روشي غادي يقطعوا لي ديو تري تري بروشينمون، دونك هذا جو كونط فريمون انني نمشي ندير لو ستوك ديالي منه. لو برودوي اللي من بعد هو هاد لابري شامبان لا مارك لوريال، جو سي با واش كيبان فوكس فوالا. الوغ هذا زوين بزاف بزاف بزاف. الوغ هذا سي ان ابري شامبان سون سولفات، كنت خديته فاش كنت درت لو سوان تانينو اللي كنت بارطاجيت معكم. حنا جايين غادي نهضروا باسكو كنت ديجا شريت واحد لاغام قبل من هاد لوريال، غادي نهضروا عليها من بعد. هذا سي ان بيك توب زوين بزاف، عجبني بزاف. سي جامي جو ريفري ان سوان لي شوفو ديالي غادي ناخذو بعيني مغمضين. توجور في كوتي شوفو غادي نهضروا على هاد لا مارك ديال ايس كريم. هذه ديجا كنت بارطاجيتها معكم فاش يلاه درت لو سوان تانينو ديالي كما شفتوني. مشيت ديريكتومون كنت كنقلب على ان شامبو وان ابري شامبو ديال لو سوان تانينو، حيت حسنا نشريوهم سون سولفات، وهذا لابري شامبو ديالو. فوالا كيفاش كيجيو هادو. الريحه ديالهم واعره بزاف بزاف بزاف، اون ديري كتشمي ان بونبون. والله الا بحال كنشم في ان بونبون، سوف كو ما ننصحكمش ابدا انكم تشريوهم. سيتي لا بروميير فوا اللي كنت غادي نجرب هاد لا مارك هادي ديال ايس كريم وندمت. ودايوغ كانت واحد لابوني خلاتها لي في لي كومونتير قالت لي جيهان هذاك لو شامبو لابري شامبو كيطيح الشعر. ديتها فهضرتها اي فريمون كنت كنرد البال فاش كنت كنستعملهم. اي لا غيزون كيطيحوا الشعر بزاف بزاف بزاف. دايوغ هذا راه باقي عامر صافي حبستو. هي فاش كنت خديت مشيت فوالا هذا مازال عامر، لو شامبو تا هو مازال عامر، مي خليتهم غير باش نهضر لكم عليهم. مي هادو ديريكتومون لا بوبيل. ابري غندوزو لهاد لا كريم دو دوش ديال لا مارك نيفيا، كتلقاوها في كاع لي كونط سورفاس، مرجان كارفور وكلشي، والثمن ديالها ما غاليش بزاف، فيها 200 ملل، زوينه بزاف بزاف بزاف. بارفوا كنديرها غير هي، تقدروا تغومبلاسيوها بلاصه لو جيل دوش ديالكم. دونك كديروها سي اون كريم، يعني ما غاديش ترغوي لكم بزاف، مي بلوتو سي ان سوان هيدراتون، يعني كيخلي لكم لابو ديالكم رطيبه. و ابري لا دوش vous aurez pas besoin انكم تهيدراتيو لابو ديالكم. دونك هذه جو لا راشيتو با وي. ابري غندوزو لهاد لو جيل نيتوايون ديال لا مارك ميكسا، كنت ديجا بارطاجيتو معكم، دابا راه تسالى ليا، وكنت خديت ان جيل نيتوايون من بعد منه اللي تسالي اللي غنهضروا عليه ابري. الوغ هذا سي بور بو سونسيبل، فيه لو زنك لو بي اش نوتر سكي امبورطون اي سون سافون. عجبني بزاف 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 باسكو ما كانش كيأثر ليا نهائيا على البشره ديالي، سورتو كو جي اون بو ميكست ولكن بلو سوفون سيش و سنسيبل. دونك هذا وتاليا البشره ديالي ما كانش كيدير ليا زعما دي سوربلوس اي نيتوا، مي ما كاين حتى شي رياكسيون في الوجه ديالي. جو لو راشيتو با بوتيتر باسكو لقيت ما احسن منه. توجور في لي جيل نيتوايون هذا اللي ديما كنهضر لكم عليه ديال دو بادي شوب اللي في لا غام فيتامين سي. هذا لورانج هذا الى ريش اون فيتامين سي اللي واعر بزاف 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 بزاف. ديما كنهضر لكم عليه وديما كنبارطاجيه معكم وديما كتشوفوني كنغسل به. هذا سي ان جيل نيتوايون اي اون ميم طون فيه
et en même temps فيه حبيبات صغيورين. دونك en même temps c'est un petit gommage الا بغينا نقولوا اللي كيعطي ان éclat quotidien nettoyant gommant وصافي. il est riche en vitamine C, زوين بزاف بزاف بزاف. sauf que الثمن ديالو c'est vrai que شويه غالي par rapport لهذا. Donc je le rachète ou pas, c'est sûr. Une fois غادي نمشي شي مدينه لفيها بادي شوب je vais pas le rater, غادي نعاود نشريه بعنيه مغمضين بزاف باسكو كيعطي ان اكلا و ينيتوا وكتحسوا بواحد لا فريشور باسكو لي ريش اون فيتامين سي. الا ما بقيتش كاع نقدر ناخذ هذا اولا نقدر نجرب ان اوتر جيل نيتوايا. نرجعوا لي ديو هذه ديال لا مارك اوشوايه كنت ديجا بارطاجيتها معكم. هذه الريحه ديالها زوينه زوينه بزاف بزاف بزاف. سي فلورال زوينه زوينه وعجبني ان هذا لو ستيك ديالها هذا لو ديزاين ديالها زوين و سي فاسيل ا ابليكي. جو لا راشيت او با بوتيتر كو زعما حيت ما لقيت فيها حتى شي حاجه خايبه اولا ابار انها شي شويه كتلصق. سي فري كو شي شويه كتلصق مي سينون نقدر نعاود نشريها. هذه سي اون فيرسيون اللي يلاه خرجوها ديرنييرمون وفيها بزاف ديال لي كولور وبزاف ديال لي سونتور من لا مارك بيوتي اديكت اللي كتكون دائما في بيم. كنت خديت من عندهم هذا لو كوماج ديال وايت ميسك. هذا زوين صراحه ماشي شي زين. alors البارفان ديالو زوين il gomme bien pas très bien il gomme bien. انا ان غوماج صراحه كنستعملو فاش كنكون عكزانه انني نحك بالكيس مي ديما كيجيني لو روندو ديالو ما عمره ما كيغومبلاسي الكيس. il est bien je rachète ou pas je pense pas. partager معكم فريمون هادو سي ان كو دو كور. الا قلت لكم ان كو دو كور فريمون خذوهم بعينيكم مغمضين. كوتي بري كوتي كاليتي واعرين بزاف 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 بزاف. هما هاد لي كوطون هادو كنت خديتهم من مينيزو. اباك فيه شحال فيهم هادو 180 وحده واعرين بزاف بزاف. هادو البنات 180 وحده بوغ ان بري ديال 25 درهم. سافو فريمون لو كو احسن من لو كوطون ديسك ب 100,000 درجه انا امون افي باسكو فريمون ما كيتحركوش. انا عندي هنايا وحده باش نبارطاجيها معكم باش تشوفوا كيفاش كتجي. هنا كيجي فيها واحد لو كوتي كوطون نيت في لو روز وهنا سي ان كوتي اللي شي شويه بحال حريرش. فوالا جيسبر يكون كيبان لكم. هنا واحد لو كوتي شي شويه متيقب وبحال حريرش وهنا كوتي ليس في لو روز وهنا في لو بلون. واعرين بزاف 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 بزاف. واخا نعيا ما نهضر لكم عليهم باسكو فريمون ما كيخليلكمش داك التفرتيت ما كيتحلوش اي زوينين واقتصاديين بزاف. هادو سي سور انا عاد نشريهم مي جو بونس نقدر نشري دوطخ كولور ولا نجرب دوطخ فوالا دوطخ كولور حيت ما عرفتش كاينين بزاف حيت كاينين بزاف ديال لي موديل في مينيزو اي جو كونت فريمون انني نجرب حاجه اخرى مي هادو الا ما لقيتش سي سور غادي نعاود ناخذهم. توجور كوتي ديماكيان غادي نهضر على هاد لو ديماكيان ديال نيفيا. هذا غني عن التعريف سي اونو بيفازي فيها نص زيت ونص ماء. هذه بلا ما نهضر لكم عليها الي توب. وجربت حتى ديال ايفروشي اللي مازال ما تسالاتش ليا مي هي زوينه بزاف بزاف مي هذه ان سول كو. فوالا كندير شويه فقطين في عيني اولا روج على ليفر فريمون كتحيدو ليا فاسيلمون سان غاليري. غنهضروا على هاد كريم سوان ولا كريم ويل فوالا ديال لا مارك ديسانج. فوالا هادي باقا عامره البنات فريمون باقا عامره. يمكن درتها شي 6 ولا 7 ديال المرات. هادي ما عطاتني حتى شي حاجه صوف كو ان كتغنزز ليا شعري. ما عرفتش واش لا كاليتي ديال شعري انا ما جاتش معاها. ديت موا الا كنتو ديجا مجربينها كي جاتكم مي انا هذه فريمون غادي نرميها ولا غادي نعطيها لشي حد اللي غادي يجي مع شعرو باسكو فريمون ما جاتنيش. كاتبين عليها سي اون كريم ويل فين اي ليجير ultra nutrition chevelure soyeuse et légère. انا هادشي كامل ما شفتوش دونك هذه سي ان بيك فلوب وما غنشريهاش. غادي ندوزو لي كريم هيدراتونط. كيما كتعرفوا جو سوي اون بيرسون qui hydrate matin et soir. وشوف عندي اون بو كي تري سيش وخصني غير نفيق نغسل وجهي هيدراتي لا بو ديالي سينون سي لا غالير. كنحس بوجهي ناشف حتى الضحكه ما كنقدرش نضحك اي دوكو جيسي اشاك فوا انني نجرب بليزيور كريم هيدراتونط. كنبارطاجي معكم هنايا عندي 3 اللي تسالاو ليا. ايماجيني بشحال كنستعمل ديال لا كريم هيدراتونط اي فريمون كيتسالاو ليا دغيا. الوغ غنبداو بهذه ديال لا مارك دو كري. هذه خديتها من اون بارافارماسي ديال بو سيش il corrige et prévient la sécheresse cutanée. alors هذه صراحه زوينه كتعطيني ليتراتاسيون اللي كنكون منتظره منها صوف كو شي ما كتخليش هذاك
ما كتحسيش براسك دايره اون كريم هيدراتونت. سي فري كو ما كتبقاش ليا لا بو ديالي تري سيش وما تضحك ما نقدرش نضحك، مي كتنشف. يعني الا كنتو كتعجبكم ديك ليدراتاسيون اللي لا بو ديالكم هيدراتي ما مزيتاش، هذه جو لا كونساي باسكو زوينه بزاف. ميم لو بري ديالها ما كانش غالي بزاف. من بعد غندوزو لهاد لا كريم، ما تمل الفوكس معايا هاد النهار. المهم سميتها ريفيتا لايف ديال لا مارك لوريال. هادي فريمون لحستها كلها ما بقات فيها حتى شي قطره، دونك خديتها ب 99 درهم في لي كونط سورفاس. دايوغ كاع لي كريم هيدراتونط وكاع لي غوماج وكاع لي ماسك ديال لا مارك لوريال كيديروا ب 99 درهم. مرجان اسيما في كاع لي كونط سورفاس. هادي زوينه بزاف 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 بزاف. هادي نورمالمون كنت خديتها parce que c'est une crème hydratante et en même temps c'est un anti-âge, les zouine bzaf, et c'est pour la journée, soin de jour anti-rides, voilà. C'est un soin anti-rides et une crème hydratante quand zouine bzaf صراحة. Je le rachète pas, oui. إلا ما لقيتش شي حاجة ما نبدل ما حسن غادي نشريها. توجور من لا مارك لوريال. هادي حتى هي راكم شفتوني لحستها. هادي عاد ديرنييرمون شريتها في الصيف يعني قبل ما نسافر. سميتها تريبل اكتيف. هادي حتى هي ب 99 درهم وزوينه بزاف. هادي سي اون كريم هيدراتونت بور لو جور سي جو مو ترومب با. Exactement, pour le jour, et c'est plus pour l'hydratation. هادي زوينات presque le même rendu ديال anti-rides. جوجهم زوينين بزاف. Le deuxième coup de cœur ou le deuxième chouchou اللي كتعرفوه بزاف بزاف وهضرت عليه مام فوا في لي فلوق ديالي ولا في لي فيديو في لي روتين ديما كنديرو ديما كنستعملو. مالوغوزمون تقاد ليا مي غادي نشريه سي سور. هذا تما الفوكس ها هو. فو فيت ان سكرين سي فو فولي. ها هو دابا باين مزيان باسكو ديما كطلبوا لي لو سكرين ديالو. هاد لو سيروم ديكلا سي اون توري. واعر بزاف بزاف بزاف. الريحه ديالو زوين، لو روندو زوين. يعني في لي 2 3 بروميير جور كتلاحظوا ليكلا في الوجه ديالكم. دايوغ راكم شفتوه في الفلوق اللي كنت ديجا يلاه بديتو قلت لكم شوفوا ليكلا اللي عندي في وجهي. ما كنت دايره حتى شي ماكياج اي سيتي سوربرونون صراحه. واخا الثمن ديالو غويلي شي شويه مي جو لو راشيت باسكو لو روندو ديالو واعر بزاف اي سا ميريت. توجور من لا مارك لوريال. راكم عارفيني كنحماق على شي حاجه في لي سوان ديال لوريال كتعجبني بزاف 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 باسكو ديما كتعطيني داكشي اللي كنتظر منها. هاد لو ماسك ديال لارجيل فير من لا مارك لوريال كانوا ديك الساعات يلاه خرج وكان كاين هذا كاين ديال شنو سميتها ديك الزرقاء. المهم كاين بزاف. انا خديت هذا ديال لارجيل فير. كتحسوا فيه دي برودوي بيو بحال داك ما عرفتش كي غنشرح لكم. بحال كتشموا الياسمين والزهر زوين بزاف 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 بزاف. اي فاش كنديرو سي فري كو لابو ديالي كتكون من بعد سيش بزاف باسكو لارجيل ديما كينشف. هادي ديروها في بالكم كسوا من هاد لا مارك هادي كسوا دوطخ مارك اولا غديروا لارجيل ناتوريل بوحدو. دونك ديما كينشف ديما الفو سيدراتي لابو مزيان مزيان. هذا اللي كيعجبني فيه هو انني فاش كديرو كنحس بلابو ديالي او لابو ديال الفيزاج ديالي تنقات من الاعماق. دونك هذا جو لو راشيت سون دوت مي جو بونس غادي ناخذ حاجه اخرى. دابا درت لارجيل فير كاين بليزيور تيب فوالا لارجيل بور كاين بليزيور تيب. نقدر ناخذ حاجه اخرى مي هاد لي ماسك ديال لوريال زوينين بزاف و ب 99 درهم. توجور كوتي هيدراتاسيون من لا مارك فيشي. هذا ديجا كنت بارطاجيتو معكم وهضرت لكم عليه شويه. فوالا سي فو فولي فير ان سكرين. هذا سي بور لو كونتور دي زو. زوين بزاف صراحه باسكو انا ديما جو غالير في عينيا سورتو في ديك لا بيريود اكس. ما عرفتش شنو كيجيني لابو ديالي فريمون كتنشف بزاف وكتجيني الحكه. اي جو ني توجور با تروفي ديكسبليكاسيون لهذا الشيء صراحه. ديما كنمشي عند لي ديرماتو مي سي توجور لا ميم شوز. لابو ديالي كتكون نورمال اون فوا كنهيدراتيها باسكو امبوسيبل نخرج انا من الدوش زعما ونعس ترونكيل. ما يمكنش. هذه من سبع المستحيلات انكم تشوفوها عندي. اي كاع الناس اللي كيعرفوني وكاع الناس اللي مقربين ليا كيعرفوا هذه الحاجه. كنخرج من الدوش كيلقاوني كندهن سي سور. اي هذا زوين بزاف بور لي كونتور دي زو باسكو انا سوفون عندي دوك القشور اللي تيكونوا هنايا وسوفون ما كنقدرش ندير لونتيسير من داكشي مقشر وكيبان موش. دونك هذا الي بيان.
الوغ دابا غندوزو للماكياج. اول حاجه غادي نبداو فيها هو هاد لو فامو فون دو تان اللي خرجوا ميك اب ريفولوشن بشكل سميه. هذا زوين بزاف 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 بزاف، واللي عجبني فيه هو انه سي براتيك، ما يحتاجش انك ديريه في يدك ولا عاد ديريه في صبعك ولا هذا، كديريه هكا وكتهزي البيوتي بلاندر ديالك ولا لي بونش ديالك اي كديريه في لو فيزاج ديالك كامل. الوغ هذا كنت خديت انا لا تانت اف 10 في الصيف، كنت خديته باسكو كنت سمراء على هكا، دابيتود انا سمراء مي كنت تبرونزيت اي زوين بزاف، الكوفر تري بيان. سي فري كتحسي به واحد شي شويه تقيقل مي زوين، اي كوتي بري ديالو زوين بزاف. اي توجور من لا مارك ميك اب ريفولوشن كنت خديت معاه هاد لانتي سير ديالو، تا هو سي لا ميم شوز، كيجي بحال هكا. هذا واعر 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 بزاف. ناري ديما فاش كنلبس البيض كنلقى فيه الفون دو تان، عييت هاد لا شوميز زعما راه كلها واسع، ها انت مشات حتى قصتها. المهم هذا زوين بزاف بزاف، تا هو تسالى ليا فريمون لحسو الكوفر بيان. وديما خذوا، انا نتوما غتشوفوا انا خديت درجه فتح من الفون دو تان، ديما خذوا درجه فتح من الفون دو تان. هاتي ما تكيبان لكم ولا لا، فوالا ديما خذوا درجه فتح من الفون دو تان باش يجيبكم لو تان ديالكم زوين. الوغ غندوزو لي ماسكارا. لي ماسكارا ديما كناخذ انا من اسونس، ديما كنبارطاجيهم معكم باسكو كيجيوني رخاص اي ما نديرش نضيع فلوسي في حاجه اخرى باسكو انا لو روندو اللي كنتسناه كيعطيوهم ليا. كاين هاد لو ماسكارا الزرق، وكاين هذا اي نيد ميراكل ديال لا مارك اسونس. الا كومبارينهم بجوج صراحه جو ريكوموند هذا سميتو اي نيد ميراكل. وخديت عاوتاني لو ماسكارا الغوز اللي بحال هادي وهي التوب فيهم، وبثلاثه بهم دايرين 35 درهم. دونك انا الماسكارا ديالي دائما كناخذهم من لا مارك اسونس. تشارجا الكاميرا تسنيتها تتشارج وعاود رجعت معكم حيت اخر حاجه بقات ليا هاد الحاجه اللي غنبارطاجي معكم. الوغ غادي ندوزو كوتي بارفان ديجا. دونك سو سون دي بارفان، الاول ديالي ديال العيالات ولا ديال لي فام ولا ديال البنيتات، والثاني ديال الرجال. الثاني سي ان بيغ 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 كود كار ديالي. الوغ اول حاجه هو هاد لو بارفان سي، هذا غني على التعريف، خديته في الاول والثاني وهذه ثالث مره كناخذو. دابيتود لي بارفان انا كناخذو مره واحده ما كنعاودش، بارفو كناخذ غير 30 مليلتر وكيطلع ليا في راسي. الوغ هذا فريمون ما طلعش ليا في راسي وكيجيني زوين وكلاس و ما عرفتش ما بغاش يطلع ليا في راسي زوين. هذا جو غاشيت وبا يمكن غندوز لحاجه اخرى مي غنساه واحد شي شويه وغنعاود سيغمون نعاود نرجع ليه باسكو عجبني بزاف. اي لو ديرني كود كور هذا بنات راه ماشي غير سطاني، حمقني بزاف بزاف بزاف. سي لو بارفان ديور اوم، سميتو ديور اوم بارفان. بلاتي ندير لكم فوكس باش تعرفوني اش كنهضر، ولا جيسبر يكون كيبان لكم. هاد لو بار شوفوا شحال بقات فيه، قطيره وكيتزقرب عليه عدنان. اي الا غيزون باسكو واعر. هذا كنت خديته له فاش يلاه تخطبنا، فاش كان يلاه غادي يجي الخطبه ديالي وداكشي. دونك برومييرمون كيفكرني بواحد لي مومون لي زوينين بزاف معاه، وثانيا سي ان كود كور. هذا ملي خديته كنت خديته من عند واحد لافوندوز في انستغرام كتبيع لي بارفان اوثنتيك، كنت خديته بشي 400 ولا 490 درهم. الاستق واعر بزاف بزاف بزاف. لو سول بروبليم اللي عندي هو انني ما عاودتش لقيته. باردون جو سي كو تقولوا لي لا راه كاين في كاع لي بارفيمري، شوفي عند هادي شوفي عند هادي، راه قلبت فريمون قلبت. عافاكم عاودوا حققوا في التحت باسكو سميتو ديور اوم والتحت مكتوبه فيه بارفان بلو دوري. جو بونس ما عرفتش هذا واش سي ان تيستور ولا ان بارفان اوريجينال. دو توت فاصون واعر، فيه واحد ريحه النخاوه والعود وزوين بزاف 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 بزاف. بقات فريمون فيه واحد النقيطه اللي ما عرفتش فوقاش غيديرها. مي عافاكم هذا الا كان عندي اون فوندوز انستغرام ولا في شي بارفومري قولوها لي غنمشي كنجري باسكو كنلقى لو ميم باكاجين نفس الموديل مي سي با لو ميم بارفان، سو ني با لو ميم بارفان. بريف جيسبر دو تو مون كور اني نلقاه باسكو واعر بزاف. هو كيحمقو وانا كيسطيني باسكو كيدير لي واحد الفلاش باك زوين وبارفان ديالو زوين. هذا الا بقيتوه فريمون رجالاتكم خذوه بينكم مغمضين وغتشكروني سي سور.
كانوا هادو هما لي برودوي اللي ساليت فريمون عطيتكم لافي سانسير ديالي بلا زياده بلا نقصان. جيسبر فريمون ان هاد الفيديو هادي تكون نالت الاعجاب ديالكم اولا استفدتوا فيها ولو واحد شي شويه. الانستغرام ديالي دائما كنبارطاجي معكم فيه بزاف ديال الحوايج، ما تنساوش تابوني ليه. سور سو غنودعكم واخا ما سخيتش، وكنبغيكم بزاف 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 بزاف. كلمه ديال الشكر فريمون صغيره بزاف داكشي اللي كديروا معايا، كسوا في لو بارطاج، في لي جيم، في لي كومونتير. دايوغ ما تنساوش ديروا لي بزاف ديال لي جيم اللي عجبتكم هذا الفيديو هذا، باش كومسا نعاود نساعد انني نخلي لي برودوي دو كوتي ونعاود نبارطاجيهم معكم. دو توت لي مانيير شكرا لكم بزاف، وشكرا لاي وحده وصلت لهاد اللقطه هذه. كنبغيك بزاف بزاف، ونتلاقاو من هنا الفيديو الجاي ان شاء الله. غرو بيزو.